شلونك؟ لولو لولو. يوم الزلزال فيقتني مرتي، قوم لولو صغيرة صغيرة، شلتها بحضني وطلعت. أنا خطيت الخطوة، هي ما خطتها برا البيت، يعني هي مسكة بظهري، هي ضلت ونحن انفدنا. مطولين بالخيمة يعني بعدين الخيمة بعدين يعني لا بنبرك لا صيف ولا شتاء ولا ربيع ولا. بعدين جيت والله الحديدات حطيتهم في الأرض، وجيت أنا وشاب عمرنا حجر وصرنا نظبط الوضع. أو غير كنا أنا وصغيرة ما في حل، يعني أيام بنزلها لعند بيت جدها، بيحمموها، بيغسلوا لها، بيلبسوها، أيام كثير بتضل يومين بدون أكل، ما في مشكلة. عرفت كيف؟ بس هي وقت الأمور بتتكركب بنزلها على بيت جدها، ديروا بالهم عليها، يوم يومين زبطت الأمور، عبينا مي لحدا، بجيبها، في مصروف، في أمور، في كذا. أول فترة ما تحسن تحكي، بتأتئ كثير. رجعنا صرنا ناخذها على مرشدين نفسيين وهيك أمور، وشوي شوي بالروضة آنستها بتاخذها معها، وين بتروح وين بتيجي، كثير دايرة بال عليها. تحسنت كثير، بس هلا في تأتأة شوي. يوم اللي كنت عم بعمر هون قال لزق لنا السقف بالسيليكون مشان ما يطب علينا. لا لا براسي تكرم.